عدنا خاوتي. وشنو عجبني هذو كيم حينك تبان قرش يا جدك. خاوتي العزاز، صاحبي هذه ماشي سيارة، هذه طيارة هذه. اللهم ارزقنا الحلال، قولوا امين يا رب. منا ما تبانش مليح، بصح خاوتي كي تجي منا تبان لك خاوتي العزاز. الله يبارك ما شاء الله. gendarmerie كيفاش دايرة، نضربوا عليها تشوف طله، نضربوا عليها طله لداخل منا. شو دير ال corps تاعي من باش الدنيا مدنيا لداخل يا محينك. هذاك هذه ثاني levier de vitesse كي ال diamant خاوتي. شوف كي نجي نجبد روحي تولي كي ال diamant تبريي. اللهم ارزقنا الحلال، قولوا امين. المهم هاو les gendarmeries تاعها كيفاش دايرين. هذه خاوتي 850 i، هذه خاوتي 850 i، زوج بواقات خاوتي كيما راكم تشوفوا. 850 i. الله يبارك يا اللهم ارزقنا الحلال. اصبر شوف ما قدرتش نعقب منيها parce que خوكم حجم عائلي، راك شايف العقلية. هذا واحد برقه وق ما يقدرش يدخل منا. المهم خوتي الله يبارك ما شاء الله. gendarmerie هاي كيفاه دايرة. اللور نضربوا عليها طله اللور normalement. بصح هنايا كارثة خوتي. يا عباك كي تشوف بعينيك ماشي كيما راني نشوفوه. المهم ال cuir خوتي في ال gris، ماشي الدنيا مدنيا الدنيا. اللهم رزقنا الحلال، كلشي بالحلال، بلا حلال ما عندنا ما نديرو بها. ماشي ماشية يا العزيز الويز وتمشي essence هذه، وال PS ماهمش كاتبين شحال من سنتيمتر كاتبين فيها. 4395 هذه 850 i Gran Coupé عمي دير 155,000. ما كلهش الصرف هذا الدقداق هذا ما كلاه. هذه ال 155,000 هي 3 ملاير و10 ملايين، 3 ملاير و10 خاوتي. وهذا وقت تشوفوا كديري لهم كاع ال matricule تاع M معناتها ميونخ، معناتها هذو الطوموبيلات يمكن دايرينهم ما على باليش علاش دايرين، يمكن السيد شراهم. parce que خاوتي كاين 3 طوموبيلات غوال راهم هنايا، كاينه هذه وحده وكاينه هذه خاوتي ثاني دايرين لها ال matricule ماشي دايرين لها السومه. هذه سما هذو خلاص باعوهم، حب يقولوا باللي راهم رايحين. هذو خص غير يروحوا يديروا لهم ال contrôle technique. راك تشوفوا هذه خاوتي تاع البايرن، هذه مكتوبة البايرن راك تشوفوا فيها، وال M München ميونخ، معناتها مازال خص غير الدويره هنا تاع ال contrôle technique، يدير لهم contrôle technique. يمكن هذو تباعوا هذه وهذه وهذه الغول، هذه ال X7 اللي صورناها لكم الحلقة اللي فاتت، راكم فاهمين. هذو الغوال هذو يمكن نتباعوا. المهم برك خاوتي شفنا الطوموبيلات هذا حبينا نصوروا لكم. وكاينه هذه الخريده الزينة هذه خاوتي تولي تبان خريده قدام هذه، زعما صح زعما الانسان قال له الدنيا مقامات، واحد 105 وحده دير 3 ملاير وحده دير 600 مليون، ماشي كيف كيف. بصح هذه هي ربي هكذا خلقنا، واحد عنده دراهم واحد فقير واحد. المهم ربي يرزقنا الحلال، قولوا امين.